ذاك الوقت عندنا هذا المسجل اكاي ابو الرولات الاثنين. تخلي شريط. أكاي. اي، انا كنت طفل بصف الثالث ابتدائي، رابع. ما بين عليك طفل. جيت ايش لقيت؟ عباد العماري الله يرحمه. انت هم مريت بمرحلة الطفولة. صدق كذي. المهم خليته هو بدا عبادي: وراعي الابل سلطانا لما قموا نحالي خالق ببدلع جينا نقول قريبي سبلع نينا نا لببب وانا متسلطن. اجى ابوي قال: ابوي ايش تسمع؟ شنو اللي بيب حلو؟ قلت له: ابوي غير عبادي. قالوا لك يا عبادي تقالب معدته. شريط مكتوب. سوى هيك طلع انا وابناي وابناء، طلع شريط مقلوب. قال علي من الصوت. نسمعها بصوتك، نسمعها بصوتك، نسمعها. نسمع نسمعها شلون؟ بس. عيدها وسمعنا. وبلاي بالغير. لا، دقيقة باسم، احكي لنا اياها، عيد النكتة وسمعنا. لا، مو عيد نكتة، عيد. بعد نعيدها مع الشريط. الغنى الغنى. الغنى. غنى مالته لازم. انا ونعاي ويا ونعاي من وني رعات ارتوات. الله. انا من وني لا لا من ون رعات ارتوت ونعاي ومن حنن حن الفولا. ويا ونعاي ونعاي يظل هذا ونين عليك يظل هذا حنين عليك ونعاي ونعاي لمن ويصفى الوقت وتعود لي وراعي الابل حبب إذا قال. لا، هذا يوم من الايام واحد يتحسس من المرض، يعني كلش محافظ على صحته. اي، فكبير عمامهم تمرض، فقالوا له: بس الى متى تبقى؟ هذا كبيرك لازم تروح يبريك الذمة تبري ذمه. قال: مو شلون؟ يستحق انهم خاف يعديني. اي، اخوته قالوا له: عمي ترى راح يطيرون عليه العديله، امشي. راح، هو بمرض خبيث، الله يكفينا ويكفيكم شره. جابوا مي، الطوق تخيل المريض يشرب بيه. قال: لا، اخاف اشرب بيه وشارب منه ويعديني. قال: بعد عمك شارب مي، انا ما اريد. إيه. جابوا شاي، قدموا له شاي، تخيل المريض يشرب بالاستكان هذا. قال: شلون سالفه؟ خاف يعدين. قال: بعد عمك ما اريد انا الشاي، شارب شاي بالبيت. قلت له العطش مات. قال له: بعد عمك ما تعطيني مية متت. قال له: اجيب لك بالقلاص؟ قال له: لا، اعطيني بالدوركه. قال: مستحيل شارب بالدوركه. اول ما شرب بالدوركه المريض ايش قال؟ وين الدوركه اللي تفل بيها؟ يما يا برا يا برا بهدى ويا الجرح مو حيل مو حيل، يا برا كسر قلبه بغرامه وقال: يما يا برا يا برا الكتن بيا الشرع يا دين الكتني بيا الشرع يا دين يا دين، يبرى يبرى كتن وصار الى الحق مو شلي. الله. صح. الله. زردومك صح. انت زردومك. شلون تبطل غنى؟ يا ابوي شغلت كيف؟ تبطل غنى؟ ما سامعتك غير ما حقك. سامحته. كيف؟ ليش ما سامحته؟ ليش؟ انا قول له روحك. مقصرة. قول له انا روحك. مقصرة امي داية. لا حشاتك، لا حشاتك، بس يجوز السيدي مالكم مضروب. صوتك يخبل. يسلمك، رحمه الله. حرامات ما تغني انت، شنو؟ هو بدال- لازم تغني. انه راح لي على التمثيل. لا لازم. مو هيك، اذا نعيلك هسه ما بكي. شايفته بالتمثيل. اذا نعيلك يلا مثلني مثلني. لا، اذا نعيلك هسه نعي غير موضوع. والله نعي. يما يا عيد يا عيد لا توقف على الباب، يا عيد لا توقف على الباب، اجانا العيد وللعيد غياب، يما طقنا طقنا الوقت وريد الاحباب، طشرنا زمان حوم نلعب جولة.